عبرهم يذبحل ما يوررو أبو رخا أبو قولو حريناي منبر السلامة كساتي برهان لعلواي بيتا كانت تقراي نعلت حدا ميازيا كرتشحن 17 عمت مرت عبرهم زبهال سيطان انت تخائلو خابقز مدري انت زي تخائلو دما كاب تخبابنا مدفاع قوز راحيزو يركب ازي كي قطاع دورهن تيلن زحرادو كي خوري عدمان مسعوعتان زقبارو حلا وعدي وحستو لد تباهلو زأمنالو شيطان مجرشو آخيلا ايايبل مجلسي منبر سلامة كساتي برهان عورا رامس قداين تنقبرت لنا عدميخا إلنا نعدم ورقة صحفنا أفتو رأس قزقو فتو فاكت نايم أتوق علي أو يقبر سلام فتوات خطاتلتي مدلاوات تارجيت ميديا نلومي نتبوغن منبر سلامة كساتي برهان لعلواي بيتا كانت تقراي أبلعلتي أبرورم زبهال شيطان تحاسيبو زلو سقمتن كالقوت بزوحات زيتنقرلهم نقرقن بزوح نقر زقبرلهم عبستفلالو يخوابتات زلو سيطاون تتقراي زملكت بزرزر حادة مدبنا بخاتكم كنا قربنا حابيركم نازلحو قدمي كباب 3 عمتات يو اب تግራይ ወይናቦ ዝብሃል ሓደ ገዚፍ ገበል ነይሩ ይበሃል ወይናቦ ልክዕ ከም ትሕዚ ህዝብ ዛናን ሰለኽለኻን ንኣውሮሮም ሓላው ዓዲ ወሓስ ትውልድ እናበለ ብዙሕ ነገር እናገበረ እናፈርሖን እናኽበሮን ዝነብር ንወይናቦ እውን ካብኡ ዝበልጽ ክብርን መስዋዕትን ይገብረሉ ምንባሩ እዩ ዝግለጽ ዓመታው ድማ ንወይናቦ 4 ጣል 4 ኣባጊ 10 ብዑር ሓደ ድንግል ሰብ بمسواتي قربلو نيرو يبهال زانتا أف تاريك ولدخم زحبرو عبت اوان زنابن درك انتقات نفاسن عقرقرن انتمتس سابن تحمم اتنايت خباب محبر ساب وينابو تقطع عيلو بمحساب حرودن قنشالن حيزو قريبو يلمنون يمحسونون نيرو ازي قدم 3 عمتات من بارو يو انتخونا املخو تبعدي اب تقراي كسابلو ميتفن ببخابيو سبب كندن እግዚአብሔር نعوم ناملخننا تقبرن زنبرولهم كبابتات بزوحات يوم كابزياتهم كاب أبرورهم بتوسخي كاب حمورا كساب اللاماتا كاب قول مخدا كساب تنبين هزبي بزوح نقرنا قبرا قولهم زتقبرهم سيد أونت تقراي بزتوسنا ملكوعنا بخاتكم كنا قرب بتا أبا تحتز على أتركب حمورا دمخن جمر أب حمرا أب كباب تكذا أبا برو باتخلو دما أب عدو قشو زبهالو سيد أون تلو غاندي أب كباب ندابا قنا وديهل أب زانا أب رورم أب سلخلخا زول علوم أب خسوم دباس أب كتماراما أب بانازو أب حساء عدال قوبنا أب تنبين أبي عدي شاوقي عدما أب هاقر السلام زركبو نايني بب خبابيو سيد أون تيوم زيوم نزوارو انت سجرناون جو أبا جرجر حمد ربي أبا مخوني أسرالك أبرو أبا مايج أو جرب هرا أبا كبابت مجازر كويوم أبزوا مبرق تقرايون تخنا أبا كباب عدقرات بفلاي أبا كساد علوغا أسمرهم عنديل زبهال شيطان الله أبتا سألات قطات إرواز ركب كتمازالان بسا وردا قول مخداون سبر حسم زبهال شيطان مهلاو نايت خواب نبرتي قلصو زياتهم بستوسنا ملكو عدا قريبنا نبر أب حد كبابي كما برورم قولهم ناتتقبرا ناتفرحون ناتخبرون زنورو زي الرأيو زي جبطو قندم ما سب زر انزي جبط لنحزة كم زلو حسي زملو خمن زقزقلو من بزوحات يوم نزي ببخبابيو سورنا سررز خيجلو أملخو تبعد بملكاتين بقار منبر السلامة كساتي برهان لومي مجلس أوصيو زلوم منبر السلامة ناو وردا لعلايك قرارو وردا سلخلخاب صحفو دبدابي أبزا كاب 34 عمت مرت جميرو كريستنا استقبلت عدي أبزا باسم أب والدن منفس قدسن حدا أملاخ بقدس سلاسينا أمن كوننا تمحصنكون أبزا أدي زخونت قدس بيت كريستيان سيد أنا خحدك كاللخو
ንሳ ድማ ንዘለዓለም ምስክረይን ጸጋዓይን ማርያምያ ኢሉ ኣስተምህሮ ዝወሃበላ ትግራይ ኣብሮሮም ተባሂሉ ዝምለኽ ሰይጣን እቲ መንበረ ሰላማ ምስ ሰምዐ ብጣዕሚ ከም ዝሓፈረ እዩ ኣብ መግለጺኡ ኣካቲቱ ዘሎ ስለ ዝኾነ እውን ነዚ ስሕትን ባዕድን ኣምልኾ ንምፍታሕ ድማ እቲ መንበረ ሰላማ ዘድልይዎ መንፈሳዊ ዕጥቅታት ሒዙ ብኣካል ተረኺቡ ነቲ ዘሎ ጸገም ንምፍታሕ ባሕቲ ሚያዝያ 2017 ዓመተ ምህረት ልክዕ ሰዓት 2 ንግሆ ካህናትን ምእመናን ህዝቢ ኣብ ዝተረኸበሉ ነቲ ጸገም ንምፍታሕ ናብቲ ቦታ ከም ዝመጽእ እውን ኣፍሊጡሎም ኣብቲ ግዜ ድማ ኣብሮሮም ክወጽእ ድዩ ክባረር ክህሉ ድዩ ክነብር ዝረአ ይኸውን I'm